أخفقت الكاف في إيجاد تاريخ دقيق تلعب فيه كأس إفريقي، ولأن الحدث ما زال بعيدا، فإن المنتخبات المتأهلة لكأس إفريقي ما زالت لم تستوعب بعد هذا التاريخ الفخ الذي سيحرم النجوم المحترفين في أوروبا من عطلة الشتاء، لأن المنافسة ستلعب بداية من 21 ديسمبر 2025 وتختتم في 18 جنفي 2026، كما أن كأس العالم 2026 سيحرمهم بالتأكيد من عطلة الصيف، ما يعني أن اللاعب المحترف في أوروبا الذي يتأهل مع منتخب بلاده إلى كأس العالم مرشح لتضييع موسمه الكروي الاحترافي الذي يلي المونديال الأمريكي بسبب التعب والإرهاق. وقد سعت الكاف منذ سنوات طويلة على لعب كأس إفريقيا في السنوات التي لا تلعب فيها كأس العالم، ومثلا في كأس إفريقيا التي احتضنتها الجزائر في شتاء 1990، قرر المصريون وحتى الكاميرونيون المتأهلون إلى كأس العالم في صائفة 1990 في إيطاليا المشاركة في الكان بفرقهما الثانية، وكانت حجتهما في ذلك الخوف من الإجهاد والإصابات من أجل التحضير الجيد للمونديال لأجل تشريف إفريقي. ولم تعلق الكاف على ما قام به المصريون والكاميرونيون، خاصة أن رفقاء ميلان بعد ذلك تألقوا في مونديال إيطاليا وبلغوا الدور ربع النهائي. وإذا كانت الملاعب والمدن التي ستستقبل الكان في المملكة المغربية ما زال يكتنفها الغموض، فإن تاريخ الكان المقترح مشكلة حقيقية سيحس بها حتى نجوم المغرب الذين يراهنون على الإبقاء على اللقب في بلادهم، ويمكن تتبع مثلا مسار أشرف حكيمي في ذلك الموسم الافتراضي، حيث سيبدأ موسمه الكروي في خريف 2025 مع باريس سان جيرمان بعد تحضيرات صيفية موازاة مع تصفيات المونديال مع منتخب بلاده، ليدخل المنافسة التي تعني في فرنسا دوري وكأسين فرنسيتين، إضافة إلى منافسة رابطة أبطال أوروبا التي لا يمكن التفريط فيها. وعندما يتوجه زملاؤه إلى عطلتهم الشتوية يسافر هو إلى بلاده للمشاركة في الكان والفوز باللقب، يتطلب لعب 7 مباريات قوية جدا قد تلعب الكثير منها بأوقات إضافية، وعندما يعود إلى ناديه سواء أخفق أم حقق نتيجة جيدة يجده على أهبة إكمال الدوري والكأسين، وطبعا رابطة أبطال أوروبا التي صارت شقة بمبارياتها الكثيرة. وعندما يحين موعد نهاية المنافسة الخاصة بالأندية يكون قد دخل مع منتخب بلاده في تربص شاق للعب مونديال في قارة أخرى، وربما في المكسيك التي يتطلب اللعب فيها التحضير في المرتفعات. الأكيد أن العديد من النجوم يرفضون هذا الماراثون الذي يعرضهم للإصابة وللإرهاق، وعليهم أن يختاروا من هذا الكم الكبير من المنافسات ما يشاركون فيه. وإذا كان المونديال هو حلم كل لاعب، فإن التفريط في الكان سيكون ممكنا ومنطقيا، وسيجد كل لاعب أو منتخب منسحب لهذه الأسباب الموضوعية الإشارة الخضراء من الكاف التي سبق لها وأن احترمت خيارات المنتخبات.